هاد الغابة. ودان ودان. هذيك فاني هذيك كل وقت تعيط هذا. مدامتك؟ ديما ماما. ايوا انا كمان هنا شوي راسي انا. كان راحة ما كانش معاك انتيا. انا ودي هو قولوا لي وصلك الربا. الله يسهل، روحي في الطاكسي ولا دبري راسك، انا ما عندي ما تجيش، راني قاعد مع صحابي. الله يسهل عليك. اي ما تجيش من بعد. واما سلام. راني سمعت فيكم، راني سمعت. في راكم نمشي معاهم. واه شي نروح انا وياك كيما قلت لك. لا راني مع صحابي كاع. هيا شوية خليك يدي مجاهد. لا شوية كنت شوية. لا والله غنيتي. صح. سمعت شي موك رحمة الله عليه. ما ربي يرحم عليه. ترخيصتي والله لا رخيص. وجات مدام مبروك تحلف فيها في التليفون، بصح من جات امك عيطت لك وكاع بقيت ما كاش لا غالب، ما كاش لا غالب. راهي عندك جنة فوق الارض، راهي عندك جنة فوق. والله ماك حامد ربي عليها، والله ماك حامد ربي عليها. ماكش مقدر كاع النعمة اللي عندك، والله ماك مقدر. نتمنى نشوف ما غير خطره برك نسلم لها على يدها ونبوسها بين عيني وشخصي est-ce que راضي عليا ولا لا. بصح الله غالب c'est trop tard با c'est trop tard. اورك راح اللي عندهم ما نشوفو. يما توحشتك بزاف، خليتي الدار خاوية. على بالي محال نتلقاو في ذي الدنيا، ان شاء الله نتلقاو في الاخرى. بقي نهار للعيد، مانيش عارف هاد العيد كي يجي داير بلا بيك. ان شاء الله تمنيت تبراي وتعيشي معانا، بصح ربي ما كتبش. البارح ندعي لك تشفيك، واليوم ندعي لك ربي يرحمك. ان شاء الله ربي يرحمك يا ميمتي، امين يا ربي. توحشتك يا الميمة، صبرا ما فات صبري، صبرا ما فات صبري. كي نشوف صورتك الزينة ينوح ويضيق صدري. توحشتك يا الميمة، صبرا ما فات صبري، صبرا ما فات صبري. كي نشوف صورتك الزينة نوح يضيق صدري. كاع ما ننساكش هالعوينة مكوي وهذاك قدري، معطوب هذاك قدري، فراغك عجب.